السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشروب ولا jus تاع المخيطو. نبداو على بركة الله. اقسم بالله غير قريتها في ورشة العصائر، هذه الوصفة الأصلية. تحبوا تزيدوا الكمية ولا تنقصوا الكمية كما تحبوا. نحطوهم تجانسوا مع بعضاهم، ترحاو مليح حتى يتجانسوا. وهكذا المخيط تاعنا ساجي. حطوه في كأس تقديم. ها فيه كأس تقديم. تحبوا زيدوا له les glaçons، واش تحبوا زيدوا له. وما تنساونيش ب les j'aime، بال partage وب les abonnements، وبصحتكم. نتمنى تجربوه وتردوا لي بالخبر.